خلينا نبداو نحكي شوية على التشكيل اللي بدات. نبداو من الكاف. هاني معز البارح عمل deux arrêts، قال موجود البارح انا هنا برشا، خاطر نساو معز بن شريفيه في ال cage. Plus que deux arrêts، je pense que اذا كان لعب معز ك titulaire، لان فاروق بن مصطفى ليه برشا ممكن ما تراناش، هذاك اللي خلى عطى الثقة في معز. En plus on a de la chance d'avoir le choix، معناها كي تشوف معز الماتش اللي خرجوا اللي عملوا c'est incroyable. بربي باش نرجع على سيف الدين الخاوي، اذا كان ما جاش gaucher سيف الدين الخاوي، je pense pas l'équipe nationale كانوا يعيطوا له à certain moment، لان à part سعد بقير il faut un gaucher dans cet effectif-là، وهذاك علاش عيط له. وكان لا، واذا كان l'Olympique de Marseille رجعت سيف الدين الخاوي لان كان sous la forme d'un prêt، ils sont dans l'obligation، كان عينهم هما باش يعملوا له prêt l'équipe اخرى راه عملوا له. اليوم خلاوه اليوم في l'Olympique de Marseille en attendant كي يلعبوا فيه بعد ساعات يدخلوه، لكن c'est quand même l'Olympique de Marseille. لا راهو وبربي عايش خويا سامي، والله العظيم انا نحب نحكي لك حاجه، راهو l'interventionnisme des agents de joueurs c'est dans le monde entier. يهديكم ربي وتتفكروا بالمادي جاه تليفون، سامحني سامحني، جاه تليفون بالمادي، جاه تليفون من عند l'agent قال له s'il vous plaît coach، faut faire jouer Slimani parce qu'il y a Monaco qui sont sur le معناها sur le joueur، il doit jouer. قال له j'ai pris note. Slimani n'a jamais été titulaire pendant cette Coupe d'Afrique. هذاك بالمادي. بالمادي، سامحني، هاو ديدي ديشان، ثم caractère اكثر من ديدي ديشان؟ جاء monsieur Noël Le Graët قال لهم il faut plus compter sur كريم بنزيما، نحب ولا نكره. Donc اليوم انا نقول tout simplement c'est que l'effectif اللي لعب انا علي معلول كان جا مش تونسي راهو يلعب في اعز équipe في العالم s'il n'était pas tunisien. انا كان نشوف لوكا ديني وين يلعب، نشوف كورزافا وين يلعب في باريس سان جيرمان، شوف برشا جوارات qui n'ont pas la classe et le talent de علي معلول. علي معلول fait pour moi parmi les 4 5 meilleurs latéraux gauche du monde. Du monde. Du monde، نعم، لان اليوم انت كي تشوف علي معلول اليوم، على خاطر هاني قلت لك كان تعرف الواه مش كيما لوكا ديني ولا كيما رياض latéral، لانه معلول il a un problème sur le plan défensif. وانت تعرف dans les championnats européens اول حاجة يقول لك باهي un défenseur معناه il peut être معناتها un très bon relanceur، un très bon contre-attaquant، واحد كل ما يقول لك la qualité de base pour un défenseur، c'est il doit être un bon défenseur. مارسيلو ضعيف برشا. نعم. Défensif مارسيلو ضعيف برشا. يلعب في un grand club. سامي خويا اسلام، خويا اسلام، très important اللي قالوا سامي توا. Je vais vous dire، انا مش نقول لك حاجه. علي معلول وقت اللي كان في ال championnat de Tunisie، je crois مركز 16 بونت. 14. 14 بونت. كمل buteur مش 13. Meilleur buteur. Meilleur buteur du championnat. باهي، تحب ولا تكره، un latéral ولا un stoppeur ولا un latéral droit، à certain moment il est omnibulé par le but وينسى، وشفناه حتى في الترجي، اسمه ال droit اللي يلعب توا الدربالي. الدربالي d'origine n'est pas latéral droit. دربالي pense plus à attaquer qu'à défendre، وهذه مشكلة كبيره. D'ailleurs la preuve، كي تفك له كره شوفوه يرجع يمشي، parce que c'est dans la tête، هو c'est un latéral. معلول في l'action تاع البونتو كان في ال position تاع attaquant معناها. انا قلت لك نشوف كشريده يسنتر على اليمين ومعلول presque penalty ويماركيها انيس بن سليمان، ça veut tout dire. Mais هاللعب هذايا les latéraux اللي طلعوا pendant que تونس وقتها ربحنا 0، وقتها تحلت l'équipe du Soudan. وشفنا d'ailleurs قام tout de suite هوبر فيلود اللي درب الملعب التونسي فتره، حتى في الملعب التونسي في فترة صغيرة برشا، خلات اللي راهو حبوا يبدلوا la façon de faire. انا نقول tout simplement اللي اليوم quand on a deux découvertes، c'est le premier match depuis un an. انا نقول اللي خليو الناس تخدم، راهو اليوم راهو اللي les interventions اللي قاعدين صايرين، ونعرفوا ليوناردو في باريس سان جيرمان، dans le monde entier. اليوم شنو اللي لازم يصير؟ ثم le caractère و la force de caractère d'un entraîneur au niveau de la gestion، au niveau du relationnel. Et je pense dans un groupe، خويا طارق ال coach il est mieux placé que moi pour dire ça، c'est que راهو في groupe عندك 25 30 joueurs، عندك 30 joueurs de caractère différents. Donc il faut s'adapter. انا نقول pour sortir la meilleure copie possible et on a le talent. انا نقول حاجة بركه، اللي اليوم راهو جوارات اللي تجي باش تلعب في الفريق الوطني التونسي، راهو à mon avis c'était le meilleur choix. اليوم ثم جوارات qui sont absents، عندنا 80% presque des joueurs jouent à l'étranger. Donc هذه حاجة باهيه وخايبه en même temps، لان la motivation des joueurs في ال championnat de Tunisie. اما أنا كل joueur، انا عندنا جوارات اليوم، خليل قصاب il aura sa chance، اسامة الحباسي نتاع l'Étoile. حسام الحباسي. CSS. CSS il aura sa chance. برشا جوارات ils auront leur chance، وهذه حاجة باهيه. انا نقول شفت بعيني انا مرة سي منذر كبير شفته، quand il ne travaille pas il pense travail. le coach il est comme ça. انت ال coach يمكن حتى عائلته او خويا طارق هنا، راهو حتى في الليل يخدم pour avoir la meilleure copie possible. راهو اليوم si on a حاجات باهيه نبنيو عليها، tout ce qui est négatif الله غالب، on essaye de se passer de tout ce qui est négatif ونحاولوا نعملوا. c'est clair، باش تقول لي ما فماش جوارات مش مظلومين في l'équipe nationale ولا في l'équipe نتاعهم ولا حاجه، نقول لك oui ثم وشاطر الراي سامي. لكن اليوم راهو اذا كان اليوم un entraîneur باش يجيب لك جوارات في الكره، الاكتاف تنجم تتدخل في برشا حاجات الا في ال football، لان c'est le terrain qui fait office de هو اللي باش يعطيك la vérité نتاع الانتداب اللاعب هذايا اي ولا لا. نشوفك الوليد يلعب في U23 نتاع جوفنتوس، vraiment il est extraordinaire رفيع. معناها خلات اللي اليوم نفرحوا كي نشوفوا des nouveaux joueurs de ce talent-là اللي قاعدين ينوروا فينا البر.